ما بحب أزعل حدا. ليش بدي أزعلك؟ إذا بدي أزعلك بدي أحكي لك قصة ما طلعنا على البلد. مطرت الدنيا برادنا، تثلج نبرد، تطلع الشمس ندفي. يعني وسبب هذا الشيء هن السياسيين. بدي لكم يا سياسيين بطلوا اللعبة هاي مشان نحن نرجع لوطننا. و يعني هلا أنا جيت لهون بتمنى أرجع بس هيك، يعني ألمح مدرستي، أتمنى يعني أشوفها، أتمنى أعيش بسوريا. Thank you.